يسعد لي الله مساكم خوتي وخواتاتي، كنتمنىكم بالف خير ودائما منوريني في قناة ام هشام للاعلانات العقاريه. مرحبا بكم جميعا، وذلك من خلال الاشتراك في القناة ديالي باش يوصلكم كل جديد. باش راه عندي تليفوني عامر بالعروض، ما شاء الله اللهم بارك، راه كنسالي حاجة كتجي حاجة، ما شاء الله اللهم بارك. خليو لي اشتراك باش تزيدوا تحمسوني باش انني نلونسي لكم كاع العروض اللي عندي في التليفون ديالي، والله العظيم. اشتركوا. جبت لكم عرض جديد اخوتي، هاد المرة ماشي للبيع، هاد المرة للرهن بالكراء. جات اخوتي هاد الشقة هادي في نسيم البحر، نسيم البحر بوقنادل اخوتي، سيدي بوقنادل كما كنقولوا. شقه هائلة جات في الطابق الثالث. هاد الشقة كتكون لينا من جوج ديال الغرف، صالون، مطبخ وحمام ومرحاض، اكرمكم الله واعزكم دائما. الشقة جميع المكونات ديالها فيهم النافذة، يعني شقه مهويه مشمسه، ال meuble او الاقامة غزاله هادئة. زائد واحد الحاجة زوينة كتعجبني في نسيم البحر وجوهرات البحر هو الهواء النقي، الهواء النقي، وكاين واحد l'espace ديال الدراري فين يلعبوا. مفكرين في هاد الاقامة لجميع الناس، قريب لك كلشي، يعني كتلقى حانوت فيه عطار، فيه كلشي، فيه خبز، فيه ما شاء الله كلشي قريب، قريب للصيدليات، قريب لكلشي، المدارس، كلشي كاين في هاد البلاصة اخوتي الحمد لله. شقه رائعة كما قلت لكم اخوتي، 7 المليون ديال الرهن و 1200 ديال الكرا اخوتي، سومه الكراء الشهري. كما كتشوفوا résidence هادئة، ما كاين اللي يصدعك ما حتى حاجة، الهواء نقي اخوتي، هو اهم حاجة في سيدي بوقنادل هو ان الهواء ديالها نقي وبعيد على الصداع وبعيد على داك الريحة ديال الطوموبيلات بزاف، ما شاء الله الحي نقي ما شاء الله اللهم بارك. اللي عجباتو يتواصل مباشرة عبر الرقم اللي غنخليه لكم في صندوق الوصف. ما تنساوش اخوتي فضلا وليس امرا الاشتراك في القناة، اشتركوا فرحوني بالاشتراكات اخوتي، على مرجو الاشتراك في القناة ديالنا باش يوصلكم كل جديد، فضلا وليس امرا تفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وخليتكم على خير، فيديو قادم ان شاء الله.